أنا إلين خوري، خلقانة ببيروت وعايشة حالياً بهولندا. تعلمت الفن بهولندا وتخرجت من فيلم دي كونينج أكاديمي، وهاي البروفيشن تبعتي فنانة تشكيلية. تخصصي هو تو دايمنشن. أنا ما كان اختياري إني فوت على أكاديمية أو أتعلم الفن. درست تاريخ الفن، والأستاذ تبع تاريخ الفن قال لي شو بتعملي هون؟ أنت مفروض تقدمي على الأكاديمية. أنا بستعمل أكريل لأنه بينشف بسرعة، لأن أنا بشتغل بسرعة. الألوان اللي بستعملها للباك جراوند الناس بيفكروا إنه أسود، لكن أنا ما بستعمل أسود. أنا بستعمل عدة ألوان بدمجها مع بعضها لطلع اللون اللي أنا بدي إياه. هيدي اللوحة بلشتها عن الموت. على قد ما منشوف ميتين بهالأيام، وبالأوائل كنا نقول هي وكيف عم بيصير وكيف عم بيصير. هلا بتحس إنه العالم ما بقى عم بتعلق ولا عم تحكي عنها مثل ما كانت تحكي قبل، مثل كأنه صار شي عادي، يعني مثل الموضة. اللي صار إنه أنا وعم بشتغل فيها صاحبتي اللي كتير بحبها، يعني هي الأعز الأصحاب، توفت ووقفت اني اشتغل، لانه حسيت انه مثل كأنه ربنا كان عم يعطيني اشاره انه حدا بده يموت وانا ما فهمت عليه. فوقفتها ورجعت من اول وجديد. قلت يعني قررت اني انا اكملها وشوف شو بيطلع فيها بالنهايه، اذا رح يطلع الموت ولا حتصير قصه تانية ما بعرف. بلبنان كانت الطفولة حلوة، يعني كان فيها كتير عفوية، ذكريات حلوة نحن وصغار. الحنين، العطف يلي ما منلاقيه بالغرب مثلا هلا، هدول كله موجودين بلبنان. بلشت مشكلتي مع هالتقاليد بمرحلة المراهقة، يعني كأنه كنا ممنوعين نتراهق. يعني مراهقتنا اجت مأخرة بالعشرينات لأنه ممنوع نتراهق كنا. هذا كان كتير يزعجني، وكان كتير في خناق بيني وبين بيي، يعني على المشكل. ليش أنا ما بحق لي؟ ليش خيي بحق له؟ نحن وصغار كان في حرب، يعني ما كتير بتذكر منها، لكن لأنه بابا كان بالجيش، كان في عنا بالبيت كان في بركة بتذكر، واجت رصاصة حد البركة وهربنا. وكنا لما بدنا نروح عند البابا نقطع الطريق بسرعة ونمشي على الحيط هيك ورا بعضنا لنقطع الشارع محل ما كانوا يقنصوا ونروح على السكن عند البابا. أنا عشت باتينا، بعدين تجوزت وعشت بالسعودية 8 سنين، وبعد منها جيت على هولندا. لما جيت على هولندا كنت يومية اطلع من الشباك وقول كتر خيرك يا رب اني انا حرة. ليش سبتي لبنان؟ لبنان أنا طرحت فرصة على أتينا. بأول أيام كان لأنه رواق وما في صواريخ، ما في صوت ضرب، ما في، كنت خاف نام، لأنه قول عن تاني نهار بلبنان كان لما يكون ما في صواريخ، ليلة هادية، تاني نهار كانت تنقلب الدنيا. كنت فكر بأتينا أنه رح يصير نفس الشيء، يعني أخذ معي وقت لأني أنسى أني أنا مني بلبنان
وإني أنا بمحل آمن، يعني ما في حرب. وأتينا أنا حبيتها لأنه كتير قريبة للبنان. عوايد لبنان، مناظرها كمان، يعني لبنان يعني كأنك على الكورنيش، كأنك على يعني كتير بتشبه المناظر ببعضها بين لبنان وبين أتينا. بس أنا رحت فرصة، أنا ما رحت لحتى لي أبقى برا. بعدين فكرت إنه الأفضل إني أجي على هولندا لأنه جوزي هولندي والولاد هولندية. كان مجيئي لهولندا كان كتير عادي وتأقلمت بشكل سريع، ما كأني غيرت. بتصور كل اللبنانية مثلي أنا، يعني فيك تحطهم بأي بلد بيوقفوا، يعني يمكن لأنه في عنا كتير مختلط الكولتور عنا بلبنان. في كتير كان عنا كمان أجانب يعني يشتغلوا بلبنان ويحبوا، يعني في خلطة عجيبة غريبة لبنان. كب اللبناني محل ما بدك بيمشي حاله، ما كان عنا مشكلة أبدا. بتذكر لبنان طبعا لأنه بنشوف الأخبار بالإنترنت، عم بتشوف أخبار لبنان، هاي يعني بيضلوا براسك، مش رح يروح لبنان من راسك لأنه عم تتسمع أخبار. يعني الإنترنت أكتر شيء، الإنترنت بيخليك إنه تفكر بلبنان أكتر. بس في كمان يعني شغلة بتصير معي كتير، اني بكون زعلانه بدون سبب، مثلا متضايقه شغله، فجاه بيجي لبنان على راسي، بقول هلا عرفت ليش بشتاق له للبنان، بشتاق له بشكل فظيع. آه، احيانا ببكي وبحس انه السول تبعي عم تقشط، عم تنزل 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 توصل للارض حتى، وبحس يا ريت في اني انا انزل من طياره وبوس الارض تبع لبنان. يعني كثير ما لبنان ما بينسى بالنسبه لي، لان انا بضل لبنانيه لوين ما بدي اروح، انا لبنانيه. مين ما بيسالني انت مين، انا لبنانيه، ما حصير لا هولنديه ولا يونانيه ولا سعوديه. عم بعمل كفتة وبطاطا بالفرن. أنا بحب كتير كفتة بطاطا لأنه طيبة بس أولادي كتير بحبوها. يعني هلا إذا بيكونوا جايين بسألهم شو بدكم تاكلوا، بقولوا كفتة ببطاطا، بيهلكوني بالكفتة ببطاطا. وبيعملوها ببيوتهم يعني كمان، وهي عيني عاملة وطيبة الحقيقة. أنا بطبخ كل شي يعني، بس أنا لحديد هلا بطبخ على الكتاب قليل، مع إنه أطبخ بلا كتاب. يعني حتى لو أنا عاملة كتاب أول ما تجوزت ما كنت أعرف أطبخ، كنت تلفي لأمي وأقول لها كيف بيعملوا هاي الطبخة وأكتبهم. يعني عندي كتابي الخاص فيي كيف بيعملوا هاي، كيف بيعملوا هاي. أحيانا يعني مش أحيانا، كتير من المرات بعدني بفتح الكتاب. رح أخبر شوي عن هيدي اللوحة. هيدي كان في موضوع بهولندا عن الكالتشرز، وفي كتير فورنرز وجميع أنواع الجنسيات موجودة بهولندا. يعني لقيت إنه صحيح نحن عايشين مع بعضنا وبنشتغل مع بعضنا وكل شيء، يعني كله مع بعضنا، لكن نحن اثنيناتنا ما بنفهم بعضنا، لا الهولندية بيفهمونا ولا نحن بنفهمهم. يعني لا هن عم يطلعوا فينا بجواتنا كيف نحن بنفكر، ولا نحن عم نطلع كيف هن بيفكروا. يعني حتى لو الكالتشرز فاتوا مع بعضهم ما عم بيلتقموا مع بعضهم مزبوط. هيدي مثلا قطعة بحبها كتير، يعني هي كمان بالأوائل أنا عاملتها من بعد الأكاديمي. يعني بدي ورجي فيها إنه في كتير النسوان عادة
يعني بيكون عندهم مشاكل وبيسكتوا بيخبوا، ما بدهم يخبروا عن مشكلتهم، يعني يمكن بيستحوا حتى انه يخبروا عن مشاكلهم النسوان، ما بيطلعوا الاشياء اللي بتصير معهم برات البيت. هلا هيدوليك كلمة لما دايما في حدا الا ما يقوم ضد هيدا الشيء ويقول لا انا هون وهيك هيك هيك هيك، يعني بارمين ظهرهم، بس هن عارفين بموضوعهم، عارفين شو صاير معهم، لكن اجت وحده منهم حتطلع وتقول انا برفض هيدا المعامله، يعني دايما في حدا انه يرفض معاملات. وهيدي البريود مثلا، يعني دايما كنت امرق ببريود، كل بريود لونها شكل، يعني كان هيدا البريود وقت اللون البيربل، وقبل كان في البريود زرقاء، لو وصلت بالنهاية للبريود الأحمر اللي هو تلاقى معي أكتر شي، يعني حسيت أنا بقدر أحكي فيه أكتر هيدا اللون. الفن له معنى كتير كبير. الفن يعني مثل ما الناس بيقولوا انه هو ثقافة، مثل ما الكل الفنانين بيقولوا ثقافة، حضارة، حياة، معرفة، أهم شيء معرفة. والفن بنفس الوقت عشق، غرام، يعني غرام أبدي للفنان. بالحياة العادية واحد بيوصل لمحل إنه بيخف الغرام عنده، بصير بس الاحترام اللي موجود، لكن بالفن غرام يعني للأبد. ما فيك تبعد عنه، يعني خلص علقت فيه الفن كتير عالم حلو، بيخليك تفوت على عالم جديد، أو بيوهمك إنه أنت قاعد لحالك بعالم جديد وعمول اللي بدك إياه، وإنه أنت مخبى هالعالم ما حدا شايفك فيه. من بعد ما بيخلص عملك بتلاقي إنه الفن فضحك وورجى أسرارك بدون ما أنت يكون بدك إنك تورجي أسرارك، بتكون أنت مخبي أسرارك، الفن بيفضحك. أنا بأعمالي بوصل رسالة للعالم. الرسالة اللي بوصلها للعالم هي عن حياة المرأة، عن آلام المرأة، عن قوة المرأة، عن إجبار احترام المرأة كمان، يعني ينعطى حقوقها للمرأة، بس احترامها أول شيء، يوثقوا فيها، لأنه بالبلاد الشرق الأوسط ما في ثقة للمرأة، ما بيوثقوا فيها، يعني معدومة الثقة، مفروض يعطوها ثقة أكتر ومجالات أكتر، لأنه المرأة معروف عنها أنه فيها تعمل كتير أشياء، بس ما عم بيعطوها شانس لتطلع. يعني أنا بالأعمال تبعولي طبعا أنا بخاطب الرجال، لأنه المرأة فيها تطلع بالعمل بتقدر تحس الأسى يلي هي موجودة فيه، يعني إنه أنا عم بخبر قصة، لكن أنا بدي أوصل للرجال مش للمرأة، أنا بدي أوصل للرجال ليعرف وين الظلم وكيف بيقدر هو يتحسن، لأنه هي بيقولوا عنا مشكلة مرأة، لكن أنا بشوفها هي مشكلة رجال مش مشكلة المرأة. المرأة يعني إذا بفكر فيها المرأة تغيرت، مشيت، تقدمت، حصلت على أكتر، طلع مقامها أكتر، بينما الرجال بعده محله ما عمل شيء، يعني ما في شيء غير، بعده كان يكون مدير، بعده مدير، ما غير، ما علي مستواه، بعده ماشي على مستوى قديم، بينما المرأة عملت فشخة كبيرة صارت أعلى منه. هلأ مفروض هون الرجال إنه واحد ينتبه عليه إنه شو رح يصير فيك يا رجال، انه مش انه ما المفروض نقتل هم المرأة، هلا بدنا نقتل هم الرجال شو بده يصير فيه، لانه يعني حاليا قاعد بزاوية مكتف ما عارف شو عم بيصير فيه، يعني لانه المرأة بلشت تاخد مكانته خلص، يعني حتى بمجالات اخذت مكانته، بينما هو قاعد مكتف انه شو بده يصير. يعني المفروض ينوجد فنانين رجال يقدروا يحكوا عن الرجال، لأنه ما في، يعني أنا ما بعرف فنان رجال عم بيحكي عن موضوع الرجال، واللي هو موضوع مهم يعني بهالأيام، صار أهم من موضوع المرأة يمكن كمان. أنا أعمالي ما فيها أبدا وجه
كوميرشال. يعني أنا 0% تجارية. أعمالي يعني أنا اللي بدي إياه واللي كل فنان بده إياه إنه يتوصل إنه يعمل عمل فني، عمل يحكي، عمل يقول شيء، مش إنه بس لوحة تحطها بصالون لحتى اللي تلبق مع كنباية لا تلبق مع كرسي. لا، أنا ما بيمشوا أعمالي بهيدا الشكل. أعمالي بدها تحترم، لأنه لما بتاخد عمل من أعمالي عم بتزيد شخص على بيتك، يا بتقبل هالشخص ببيتك يا ما بتقبله. أعمالي ما فيها ولا شيء تجاري يعني، ولا ممكن أمشي بطريق تجاري يعني، ما بقدر أعملها. للشباب اللبنانية يلي عم بيتعلموا هلا للفن وباقيين بلبنان، يعني أنا ما عندي كتير معلومة عن كيف هن ماشيين يعني، لكن بالإنترنت شفت كم عمل. لقيت إنه في خوف يعني، بعد ما توصلوا للحرية للجرأة لأنه يعطوا عمل فني، يعني بعد في التقاليد حكمتهم. بحس إنه مفروض إنه كسروا التقاليد وطلعوا منها وكونوا حرين. الفن بيت كبير وكله اوض. بدك تفوت على كل باب، بدك تفتحه وتفوت وتقرا شو في جواته، تتعلم شو في جواته، وتروح على الباب الثاني الباب الثالث، ضلك مكمل فوت كل الابواب. هدول كل العظماء الفنانين اللي قبلنا اجوا، كل واحد له باب، إذا ما عملتهم كلهم ما حتوصل. يعني في تعب بس بدك تجرب لتلاقي بالنهاية تطلع بالستايل تبعك. يعني أنا لاحظت بلبنان إنه بعدهم قديمين، يعني بعدهم عم بيطلعوا يعني بال 50 60 سنة لورا، يعني هيدا ما مفروض تكون موجودة. لازم انه يكسروا حواجز ويحسوا انه هن حرين ويطلعوا شو ما بدهم يعملوا، ما بيهم كانت حلوه كانت بشعه اللوحه، ما بيهم، المهم يصيروا حرين يعني بعملهم. انا شفت كم عمل للبنانيه هون بهولندا بروتردام، كان اعمال كتير حلوه، بس هلا اذا فوت على الانترنت ما بلاقيهم، ما بلاقي اعمال الفن التشكيلي يعني الرسم. ما بلاقي شيء يعني، كله هامد. ما في حياة يعني، ما في صرخة، ما في هالموضوع انه يجي يقلب الدنيا راس على شو بيقولوا، راس على كعب على راس. يعني ما في شيء عم يصرخ، ما في شيء عم يصرخ. بعدين بتمنى انه الشباب اللي عايشين بلبنان وحيبقوا بلبنان انه يضلوا بلبنان، لانه نحن عم بيجينا شانس، نحن اجينا شانس برات لبنان يعني. انا هولندا هي اللي عملتني مش لبنان اللي عملني، ودايما بسأل نفسي ليش لبنان ما عملني؟ ليش الاساتذه ما حسوا اني انا في عندي هالموهبه؟ ليش ما حدا شجعني؟ ليش اهلي ما شجعوني؟ طب ما انا برسم كنت، ليه اهلي ما شجعوني؟ يعني بحس انه يضلوا بلبنان، لانه بلبنان بحاجه لإلهم. نحن بنمثل لبنان هون، بس هن بقلب لبنان، في مواضيع كتير بلبنان يقدروا يحكوا فيها يعني. إذا في بلد فيه مواضيع ينحكى فيه هو لبنان. للأسف إني أنا ما عم بقدر أعمل أي لوحة عن لبنان، لأنه دايما بتجيني ال الايامي انا الحلوه يعني بتجي بتتضارب مع ايام بشعه، ما عم تطلع يعني، ما عم تزبط اثنين مع بعضهم، بس هني عايشين جواتها حاسينها بيقدروا يطلعوا بمواضيع جديده تخدم، يمكن تخدم. هلا محتمل عمل فني يخدم، بس في يعني احتمال ما يخدم وما يقروا الناس اصلا يعني، لانه انت عم تخبرهم عن شيء موجود، بس انت كفنان بتبقى عم بتفكر لبعد 10 15 20 50 سنه شو بده يصير. بس العالم محتمل ما يفهموا اعمالك ويقولوا انه شو عم بيحكي بهيدا الفن، انه شو هيدي يعني، ما هي شيء. بينما بعد سنين رح يكتشفوا انه انت كنت عارف فيها قبل منها، لانه انت فايد بالموضوع
و يعني خبزت الموضوع براسك وعارف شو نتيجته.